الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أسأل الله العلي العظيم بأسمائه وصفاته أن يغفر لي ولكم وأن يتجاوز عني وعنكم، إنه على ذلك قدير. أيها الإخوة والأخوات، يقول الله عز وجل: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثر الناس لا يعلمون. هذا الكون أوجده الله عز وجل وجعل لكل مخلوق حقوقه، حتى السماوات والأفلاك. يقول الله عز وجل في كتابه: لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. هذه مخلوقات الله عز وجل، ومن ضمنها بني آدم. عندما أوجدهم إلى الأرض جعل بينهم حقوق. طاعة ولاة الأمر واجبة، وهو دين يدين به الإنسان، كما أن الله عز وجل تطيع الله عز وجل وتطيع رسوله، ينبغي لك أن تطيع ولي الأمر. لماذا؟ لأن فيه صلاح للعباد والبلاد. ومن المعلوم بالضرورة أنه لا دين إلا بجماعة، ولا جماعة إلا بإمام، ولا إمام إلا بسمع وطاعة. هذا عند أهل السنة والجماعة. ولذلك لولاة الأمر حقوق، كما أن لك أنت حق، ولزوجتك حق، ولجارك حق، وللعمل حق، وحتى للدواب حق. فإن من أعظم الحقوق حقوق ولاة الأمر. ولذلك أذكر 3 حقوق، والحقوق كثيرة بس أختصر على 3 حقوق. الحق الأول السمع والطاعة، بدليل هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم كما قال عليه الصلاة والسلام: أن للمسلم عليه السمع والطاعة فيما أحب وكره. حديث آخر وحديث العرباض بن سارية، عندما أوصى صحابته النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أمروه طلبوه الوصية، فقال: عليكم بتقوى الله والسمع والطاعة فقط؟ لا، قال: السمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي كأن رأسه زبيبة. لماذا هذا الوصف؟ ليبين لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن إيش؟ أن السمع والطاعة ليس مزاج وليس هوى، أعجبك شيء تأخذه، ما أعجبك شيء تخليه. لا، السمع والطاعة دين. لا يغرك الشكل ولا يغرك الأمر ولا يغرك النهي، إنما أنت تسمع وتطيع. لماذا؟ لأن ولي الأمر هو الأعلم بالمصلحة، يعلم بالمصلحة. وأعطيك مثال: الأب في البيت الآن عنده أولاد وبنات، عنده أولاد بنين وبنات، يصدر أمر. هل هذا الأمر يعجب الأولاد كلهم؟ ايش رايكم؟ يعجبهم ولا ما يعجبهم؟ بعضهم ما يعجبه، بعضهم يقول: يا أبوي لا، خلى كذا خلى كذا. ولكن إن الأب له مصلحة عظمى لا يعلم بها الأبناء، لا يعلم بها البنات، لا تعلم بها الزوجة، فهو يصدر الأمر قرار عام ما يعلمون به. ولذلك النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما كان في صلح الحديبية، وعندما جاء مندوب كفار قريش ليعملون معه الصلح، فكتب علي بن أبي طالب: محمد رسول الله. فماذا قال مندوب كفار قريش؟ قالوا: يا محمد لو نعلم أنك نبي ما وقفنا في وجهك، نحن ما نعرف أنك نبي، نعرف أنك محمد بن عبد الله، لا بد أن تمسح هذه. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لعلي بن أبي طالب: امحها. قال علي: لا، ما أمحها. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: أرني إياها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمي لا يقرأ ولا يكتب. فلما رآها محاها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أخوان، تخيل تنازع النبوة، ولكن هناك مصلحة يعلم بها النبي محمد صلى الله عليه وسلم عظمى، وهي فتح مكة. إذن ينبغي لنا السمع والطاعة، وندين بذلك لأن هذا دين ندين به وليس مزاج. ولذلك النبي محمد صلى الله عليه وسلم
كان عليه الصلاة والسلام يصدر بعض القرارات عليه الصلاة والسلام، وبعض الصحابة لا يريد هذا الأمر، مثل خروج النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى أحد، خروجه إلى أحد لما شاور الصحابة فقال له الشباب لا نخرج، وكبار الصحابة سكتوا، فدخل النبي صلى الله عليه وسلم ولبس خوذته، فقالوا الكبار الصحابة للشباب ليش قصبتم النبي صلى الله عليه وسلم؟ إذن يا إخواني هذا أول حق من حقوق السمع والطاعة. ثاني حق من حقوق ولاة الأمر أيها الإخوة الدعاء لهم. أي والله الدعاء لهم. لماذا؟ لأنهم على إيش؟ على ثغر عظيم جدا جدا، وهم بحاجة إلى الدعاء. ولذلك يقول شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله إيش يقول؟ يقول كان السلف كالفضيل بن عياض وأحمد بن حنبل يقولون لو أن لنا دعوة مستجابة لجعلناها للسلطان. إذن ينبغي لنا أن ندعو لهم ونطلب لهم الإعانة، فهم والله على ثغر عظيم. الحق الثالث من حقوق ولاة الأمر هو عدم غيبتهم وعدم انزال مهابتهم والنصح لهم. هل في بعض الأشياء تحصل غيبة لولاة الأمر؟ ترى تحصل في بعض المجالس. يا أخواني ما في وظائف في شركات، ما في وظائف يا أخي، إيش الوظائف هذه؟ كيف نسوي وكيف نعمل وكيف نعمل وكيف نعمل؟ ترى هذا ما يجوز، ينبغي يا أخوان ما يجوز. ترى أنت تعلم مين؟ تعلم صغار السن. ليه ما في وظائف؟ ليه؟ الأرزاق بيد من؟ بيد من الأرزاق؟ بيد الله عز وجل. الله اللي يكتب الأرزاق، الله اللي بيسر الأمور سبحانه وتعالى. وولي الأمر عندما يصدر قرارا أو عندما يصدر أمرا اعلم هل رأيتم أب صاحبه يبغى يخرب بيته؟ ايش رايكم؟ رأيتوا أب يبغى يخرب بيته ولا يخرب أولاده؟ ما رأيتم. يعني ما يعقل في العقل البشري أن ولي أمر يريد أن يخرب مملكته ويخرب شعبه، ما يمكن. كالأب في البيت. إذن ينبغي لنا أن نحفظ مكانتهم وأن ندعو لهم، وينبغي لنا أن نلتمس العذر لهم، فهم ليسوا معصومين ترى من الخطأ. ولذلك يقول الشيخ محمد بن صالح بن عثيمين عليه رحمة الله يقول ينبغي الدعاء لولاة الأمر، فهم ليس لديهم القدرة أن يطلعوا على كل شيء، ما عندهم قدرة يطلعوا على شيء، ما يدرون. ولذلك ولي الأمر تجده يفتح مكتبه ونائبه يفتح مكتبه وأمراء المناطق والمسؤولين في الدول الحكومية لكي يعرفوا ماذا يحدث في المجتمع ويروا المصلحة العامة في ذلك. فينبغي لنا عدم غيبتهم، وينبغي لنا النصح لهم لحديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الدين النصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. والنصح يكون بيش سرية. كيف تنصح ولي الأمر؟ تراسله أو تروح لرئيس المركز أو تروح للمحافظ أو تروح لأمير المنطقة، لا يمنع. النبي محمد صلى الله عليه وسلم في صلح الحديبية عندما جاء الشرط الذي لما قال كفار قريش يا محمد إن كان أتاك أحد من عندنا يريد الإسلام فرده لنا، وإن كان جاء من عندك أحد يريد الكفر فما طالبنا به. ايش رايكم في الشرط هذا؟ في ظلم، صح؟ فوافق النبي صلى الله عليه وسلم على هذا الأمر. عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما عجب هذا الأمر، رأى أن في ظلم، فماذا؟ هل راح على طول للنبي صلى الله عليه وسلم؟ لا. شوف كيف يا إخواني التدرج في السؤال. راح إلى أبو بكر الصديق رضي الله عنه قال يا أبا بكر ألسنا على الإسلام؟ قال بلى. أليسوا على الكفر؟ قال بلى. قال كيف نرضى الدنية في ديننا؟ قال شفت الشرط هذا شرط فيه ظلم علينا. ماذا قال أبو بكر؟ إخواني شوف سبحان الله، اللي هو أعلم منك يعرف بالمصلحة العامة. الإنسان إذا اطلع على شيء ترى يعرف بالمصلحة العامة. قال الله ورسوله أعلم. فذهب يعني ما وجد عنده إجابة، فذهب عمر إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأخبره بما أخبر به أبو بكر، فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله ورسوله أعلم. فكان لهذه الأمور أنه فتح مكة. إذن يا إخواني ينبغي لنا النصح والدعاء لهم والسمع والطاعة، فإن بصلاحهم صلاح للأمة، وبالالتفاف حولهم اعتصام بكتاب الله وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، كما جاء في الحديث عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم: ثلاثة أرضها لكم أن تعبدوه
ولا تشركوا به شيئا وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ومن الاعتصام بحبل الله إعطاء الحقوق لولاة الأمر. أسأل الله العلي العظيم كما جمعني وإياكم في هذا المكان أن يجمعنا مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى من الجنة. أسأله سبحانه وتعالى أن يوفق ولي أمرنا وولي عهده لما يحب ويرضى، ويأخذ بنواصيهم البر والتقوى، ويرزقهم بطانة صالحة. كما أسأله سبحانه وتعالى أن يصلح جميع أحوال إخواننا المسلمين في كل مكان، يولي عليهم خيارهم ويكفيهم شرارهم، إنه على ذلك قدير. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا، ولمن أوصانا بالدعاء وصيناه، ولمن أحبنا فيك وأحببنا. أسأله سبحانه وتعالى من نسق لمثل هذه البرامج من الجهات المختصة قائمين على هذه الجامع المبارك وجمعية الدعوة والإرشاد بمنطقة عسير أن يجزاهم عنا خير الجزاء وعن الإسلام والمسلمين، إنه على ذلك قدير. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هنا صراحة جائزتين يعني وضعوها الإخوان من جمعية الدعوة جزاهم الله خير، ونحن نحتار في وضعها صراحة ونعطيها من نعطي. أريد أصغر واحد اللي في الحاضرين، أصغر واحد وين هو؟ أعطنا ذاك الصغير، أعطنا إياه. أي خليه يجينا. لا ولا ذاك اللي هناك، خلي ذاك، خليه يجي. لا دقيقة، أعطنا اللي هناك اللي لابس أحمر، خليه يجي. تعال. كيف حالك؟ طيب اسمك ايش؟ زيد. تعال هنا. اي طالع هنا دقيقة. يلا نستأذنك يا شيخ. تفضل حياك الله يسلمك يعطيك العافية. خلاص دقيقة ننزلها كذا. ايوه تمام. السؤال الآخر أنا بطرح سؤال. ذكرت آية فيها وجوب طاعة ولاة الأمر، فمن هذه الآية؟ تفضل حياك الله. حياك الله. سلمك. اخبارك؟ كيف الله حياك ان شاء الله. شكر الله لكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.